قبل شوي كنت عم بحكي انه في اشخاص، تمام، لانه سالوني شو اللي خلاك تحبي فرح. في ناس هيك من عند الله، يعني بتفوت وبتقول خلص انا حبيت هالشخص، فخلص انا بدي احطه بقلبي وبعيوني وكذا. وفي ناس بتلاقي انه نفسك ما ارتاحت، مش عشان هن ناس مو كويسة، بس عشان ال chemistry ما مش ظابطة. يعني انا مثلا هالشخص او هي هالانسانة مش عارفة اتفاهم معها، فما خلص بقى احسن شيء اضل ماسكة حدودي. في اشخاص تقول تعالي انت اللي انا كنت بدور عليها، تعالي يا حبيبتي تعالي، هيك عند الله هذا الشيء. يعني ممكن في مثل هلا في ناس منكم بتحبني وفي ناس ما بتحبني، مش عشان انا مو منيحة، بس هيك يعني من عند الله. قبل شوي كنت عم بحكي انه في اشخاص، تمام، لانه سالوني شو اللي خلاك تحبي فرح. في ناس هيك من عند الله، يعني بتفوت وبتقول خلص انا حبيت هالشخص، فخلص انا بدي احطه بقلبي وبعيوني وكذا. وفي ناس بتلاقي انه نفسك ما ارتاحت، مش عشان هن ناس مو كويسة، بس عشان ال chemistry ما مش ظابطة. يعني انا مثلا هالشخص او هي هالانسانة مش عارفة اتفاهم معها، فما خلص بقى احسن شيء اضل ماسكة حدودي. في اشخاص تقول تعالي انت اللي انا كنت بدور عليها، تعالي يا حبيبتي تعالي، هيك عند الله هذا الشيء. يعني ممكن في مثل هلا في ناس منكم بتحبني وفي ناس ما بتحبني، مش عشان انا مو منيحة، بس هيك يعني من عند الله.